كلب ويقول لهم هذا الكلب ملكي وهو اساسا يخص الاستاذ ديمبلدور والاستاذ فلامي، ويقول لهم هاي امور سرية وخطره لا تدخلون نفسكم بيها. هاري ورون يلعبون لعبه الشطرنج مال السحرة، ومجرد ما يحكي ويا الحجر راسا يتحرك بوحده هيك من الله. تجيهم ترانجر وتقول لرون نام من وقت عيني، حتى بالليل انت وهاري تدخلون المكتبة تبحثون على الاستاذ فلاميل، نشوفه هذا منو وين يزين. يصير عيد ميلاد الهاري ويجيبوا له هدايا، وهاري يفرح لان كان شابع قنادر ببيت خالته. اشوف هديه جايته مسلفنه بيها رسالة كاتب له بيها استعملها بحكمه ولا تصير معيدي، ولما يطلعها تطلع عباية يلبسها ويختفي. يستغرب ورون يقول له هاي نادرة، وهاري يستغلها ويروح للمكتبة مطلع فانوسه ويمشي. يطلع صوت بالغلط والحارس يحس اكو واحد بالمكتبة، يلبس العباية ويختفي ويشوف الحارس قدامه وهو ما شايفه. ولما دا يطلع يشوف سناب دا يستجوب كوريل، بس سناب يحس اكو واحد يمه لهالسبب يأجل الكلام ويقول له بعدين نتحاسب. والحارس يقول لهم لقيتها الفانوس مكسور ولسه حار، اكو طالب دا يسرح ويمرح.